السلام عليكم. غادي نكمل الجزء 2 من الامتحان الوطني 2008 مسلك العلوم الفيزيائية، يعني الدورة الاستدراكية. Alors, partie de vérification du degré d'acidité de vinaigre commercial. On prend V0 égale 1 millilitre du vinaigre commercial de degré 7 degrés. Alors, غادي ناخدو واحد الفوليوم V0 qui est égal à 100 millilitres de concentration C0. ما عارفينوش de concentration molaire C0. Et on lui a ajouté de l'eau distillée pour préparer une solution aqueuse S de concentration CS. يعني ناخد هذا غادي ناجوت j'utilise l'eau pour préparer une solution aqueuse S de concentration molaire CS et de volume VS. يعني غادي نبريباري واحد solution اللي الفوليوم تاعو VS égale 100 millilitres et de concentration CS. Alors, on dose un volume VA qui est égal à 10 et 20 millilitres de solution S. يعني غادي ناخد من هنا واحد 20 مليلتر وغادي ندوزيها، يعني في A إيكال 20 مليلتر. ولا كونسونطراسيون تاعها بيسكو خديتها من هنا وما خفتها ما والو، لا كونسونطراسيون يبقى هو سي اس اللي ما عرفوش انكوني. مزيان اون لو دوز في اون دوز ان فوليوم في qui est égal 20 millilitres de solution S par une solution aqueuse de SB de hydroxyde de sodium. يعني غادي ندوزي بهيدروكسيد دو صوديوم اللي هو واحد الباز فورت او اش موان، نورمالمون ان او اش ان ا بلس او اش موان، ولكن انا تهمني او اش موان، يعني لا باز اللي غادي ترياجا مع لاسيد. دو كونسونطراسيون هذا دو كونسونطراسيون سي بي كي تيغال 1,5 fois 10 à la puissance moins 2. On obtient l'équivalence après avoir versé un volume VBE. يعني après verser un volume VBE تاع 15.7 مليلتر غادي نحصلوا على l'équivalence VBE. Première question, écrire l'équation de la réaction acido-basique. يعني l'équation تاع الرياكسيون، يعني نورمالمون خصهم يقولوا تاع dosage. نورمالمون بغينا l'équation تاع dosage. alors l'acide عندنا شنو هو CH3 COOH. l'acide éthanoïque plus OH moins غادي تعطينا CH3 COO moins plus H2O. un flèche parce que la réaction de dosage est totale. علاش؟ لأنه عندنا réaction بين acide faible et base forte. مزيان. Deuxième question هو de calculer CS. مباشرة نخدم la relation تاع l'équivalence تاع المعايرة، يعني CS fois VA égale CS fois VA égale CB fois VBE. Donc CS égale CB
فوا في بي او سور في ا. سي ا هي 1.5 في 10 أس ناقص جوج. في سي بي هي هادي، و في بي او هي 15.7 مليلتر. نخليها بالمليلتر لأنه عندي في ا بالمليلتر غادي تختزلو 20. هادشي غادي يعطيني 1.17 في 10 أس ناقص جوج مول باغ لتر. انا شنو حسبت هاد لا كونسونطراسيون. هاد لا كونسونطراسيون هو الكونسونطراسيون اللي كاين هنا، ياك؟ يعني غادي ممكن نحدد لا كونسونطراسيون اللي كاين هنا، لانه شنو هو الكونسونطراسيون اللي كاين هنا؟ هو الكونسونطراسيون مخفف. يعني كميه الماده اللي كاين هنا راه هي كميه الماده اللي خويت هنا وزدت عليها الماء. يعني شنو هي كميه الماده اللي كاين عندي هنا؟ هي سي زيرو فوا في زيرو. وشنو هي كميه الماده اللي كاينه عندي هنا؟ هي سي اس فوا في اس. دونك انا بغيت سي زيرو. سي زيرو غتساوي لي هي سي اس في اس سور في زيرو، اللي غتساوي لي هي سي اس لقيتها هي 1.17 في 10 أس ناقص جوج في في اس اللي هي 100 في 10 أس ناقص 3 على واحد، اللي غادي تعطيني هي 1.17 مول باغ لتر. Troisième question. Déterminer le degré d'acidité du vinaigre étudié. Ce résultat est-il accord avec la valeur marquée sur le vinaigre؟ يعني شنو هو هذاك لوبجيكتيف عندنا؟ لوبجيكتيف هو بغينا نتحققوا من هاد الفالور تاع اكس زيرو تاع 7. اشنو هو قلنا هاد الفالور؟ قلنا هو لو نومبر دو غرام اللي كاينين في 1 في 100 ملغ. يعني غناخذ واحد القرعه تاع الفينيغر تاع الخل، نسيبوزي فيها 100 غرام. انا غناخذ هاد 100 غرام وغنشوف شحال فيها من غرام تاع سي اش 3 سي او اش. غنشوف فيها شحال فيها من غرام. الوغ اول حاجه غادي ناخذ هاد 100 غرام نشوف شحال الحجم تاعها. شنو هي العلاقه؟ غو تتساوي ليا ام سور في. يعني ان في انا بغيت في اللي كاينه في الحجم تاع هذا الفيناغر اللي كاين في 100 غرام. يعني في تتساوي هي ام سور ام سور ام 100 غرام، وغو راه كنا لقيناها في لابارتي 1 اللي هي شحال؟ غو هي 1 غرام باغ مليلتر. يعني 1 غرام مليلتر موانزة. دونك اش ممكن هذاك نستنتج بانه تتساوي ليا هي 100 مليلتر. يعني انه 1 غرام فيه 100 مليلتر. اوكي، يعني في تتساوي ليها. مزيان. دابا غنشوف انا هاد 100 مليلتر شحال الكتله اللي فيها تاع الفينيغر. يعني انا اشنو درت؟ خديت واحد القرعه تاع داك الفينيغر اللي فيها 100 غرام تاع الفينيغر، ياك؟ خديت منها 1 مليلتر، شديتو وبحكا ودوزيتو، ياك؟ مني دوزيتو لقيت لا كونسونطراسيون ديالو. يعني انا بغيت نحسب دابا لا ماس
تاع سي اش 3 سي او اش اللي كاينه في 100 غرام تاع الفينيغر. العلاقه اللي غنطبق شناهي؟ بغيت لا ماس ياك، يعني حنا تنعرفوا ان كميه الماده ان تتساوي هي لا ماس سور لا ماس مولير ياك، واللي تتساوي شنو هو اللي تتساوي هي لا كونسونطراسيون سي زيرو فوا في في الحجم تاع 100، الحجم تاع 100 الحجم تاع 100 غرام اللي هو اللي حسبناه هو 100 مليلتر ياك. مزيان، يعني انا بغيت لا ماس ام اش تساوي سي زيرو فوا في فوا ام تاع سي اش 3 سي او اش. يعني انه لا ماس غندير تطبيق على دي ام غتساوي لي سي زيرو لقيت فيها هي 1.17 في هي 100 في 10 أس ناقص 3 في لا ماس مولير راه عندنا في البروميير بارتي هي 60. الا درت تطبيق هادشي علقه، واخا اسمحوا لي ندير آلة حاسبة باش نتحقق. مني حسبت لقيت بالضبط هي 0.702 ابوبخي 0.7. كنت غلطت في الحساب، كنت كتبغي ندير في 60 دخل في الآلة الحاسبة، دخلت غير 6. لا ما عطاتني 0.7، عطاتني 7، عطاتني 7، عطاتني 7.02. يعني ابوبخي تتساوي لي هي ابوبخي تتساوي لي هي 7، تساوي هي 7. دونك افيك واحد ليغور تاع 0.02. المهم 7 غرام، يعني انا مشيت حسبت 100 غرام تاع الفينيغر شحال فيها من غرام ديال سي اش 3 سي او اش. نعاود لكم البروتوكول اللي درنا من هادشي كامل. اشنو درنا؟ شدينا واحد القرعه تاع الفينيغر تاع الخل اللي الكتله ديالها 100 غرام، خديت منها ان فوليوم في زيرو تساوي 100 مليلتر. هاد 100 مليلتر يعني لا كونسونطراسيون سي زيرو، يعني لا كونسونطراسيون اللي كاين هنا راه هو لا كونسونطراسيون اللي غادي يكون هنا. مزيان، شديت هاد 100 مليلتر نخففها باش تسهل عليا في الدوزاج، خففتها زدت عليها واحد الحجم تاع 100 مليلتر، 100 مليلتر تاع الماء. هادي كان عندي غير 1 مليلتر تاع الفيناغر، يعني فيناغر كامل بلا صيد ايتانويك وداكشي اللي معاه، زدت عليها 100 مليلتر تاع الماء. مني زدت عليها يعني نورمالمون خففت، عاد عطيني واحد الكونسونطراسيون سي اس. هاد الفوليوم خديت منه غير 20 مليلتر اللي غادي نعاير. الا عايرت هاد 20 مليلتر سافو دير كوا؟ سافو دير على الاقل الكونسونطراسيون اللي كاين في هاد 20 مليلتر. ملي لقيت الكونسونطراسيون اللي كاينه في هاد 20 مليلتر سافو دير بلي لقيت لا كونسونطراسيون اللي كاين في هاد 100 مليلتر. مني لقيت انا لا كونسونطراسيون اللي كاين في هاد 100 مليلتر، واش ممكن نلقى لا كونسونطراسيون اللي كاين عندي هنا؟ وي ممكن نلقاه بالعلاقه ديال التخفيف. العلاقه ديال التخفيف راه شفناها في جدع مشترك، هي شنو هي؟ سي 0 فوا في 0 تساوي سي اس فوا في اس. مزيان، يعني كيفاش البرانسيپ ديالها؟ بانه هاد كميه الماده اللي كاينه هنا راه هي نفس كميه الماده اللي كاين عندي هنا. يعني كميه الماده اللي كاين عندي هنا هي سي 0 فوا في 0. وشنو هي كميه الماده اللي كاين عندي هنا؟ هي سي اس فوا في اس. مزيان، هي هذه لقيت سي 0. مزيان، انا من بعد من لقيت سي 0 يعني لقيت الكونسونطراسيون تاع سي اش 3 سي او اش اللي كاين عندي هنا في هاد 1 مليلتر. وهاد 1 مليلتر منين جبتها من هاد القرعه تاع 100 غرام. يعني هاد الكونسونطراسيون اللي كاين هنا راه هو نفسه اللي كاين هنا. مزيان، يعني دابا اش غنمشي ندير؟ غنمشي نحسب هاد 100 غرام شحال فيها من لتر تاع الفيناغر. من لتر تاع الفيناغر انا تنعرف غو تتساوي ام سور في، وعاطيني غو ديال الفيناغر تاع الخل، غو ديال الفيناغر. دونك لقيت انه 100 غرام فيها 100 مليلتر، يعني تقريبا راه ماشي تقريبا ولكن راه غو ديالها راه بحال غو ديال الماء، يعني انه 100 يعني انه 100 غرام فيها 100 مليلتر.
داكوغ. من بعد اشنو غنمشي ندير؟ غنمشي نحسب الكميات اولا الكتله ديال الفينيغر اللي عندي، الكونسونطراسيون ديالو، لا الكتله ديال سي اش 3 سي او اش، يعني حمض الايثانويك اللي كاين عندي في هاد 100 غرام، اللي كاين عندي في هاد 100 غرام يعني 100 مليلتر. يعني غنمشي نحسب بالضبط لذاك الكومبوزون اللي كاين سي اش 3 سي او اش، غنمشي نحسب الكتله ديالو. يعني تعرف ان ان تتساوي هي لا ماس سوغ لا ماس مولير تتساوي سي فوا في، يعني ان ام تتساوي سي زيرو لا كونسونطراسيون فوا في الحجم فوا لا ماس مولير. سي زيرو راه حاسبها، الحجم راه حاسبو، ولا ماس مولير راه حاسبها. قبيله كنت لقيت صفر فاصله لانه كنت غلطت في الاله الحاسبه، دخلت غير 6، يعني عطاتني 7، 7.02 ابوبخي هي 7، يعني 7 غرام. يعني اش ممكن نستنتج انه كل 100 غرام فيها 7 غرام من 7 غرام من من سي اش 3 سي او اش. يعني هذه القرعه ديال الخل اللي راقبنا ديك الجوده ديالها اللي كان فيها اللي مكتوبه عليها 7، تحققنا واش هاد 7 واش صحيحه ولا لا. صحيحه. صافي. جيسبر يكون هادشي واضح. اللي ما فهمش حاجه يخلي لي سؤال. المهم الجزء الاول تاع هذا كيتلقاو في لتحت في صندوق الوصف. وشكرا.